دير له. ده غدوه الشعر ان شاء الله. قال غدوه الشعر. عقلية مش كيف كيف. او يضرب التقسال. اسمع ايش قال لك، اسمع. عاود له عاود له باش يسمع مليح. والله ايه قال يحبك. ايش قال لك؟ بلا عندكم سلاح فيكسي انتم، اعطيكم سلاح. اي هذا نظن شايفه هو. شايف هو ما فيش تهضر معاها ودي. ما فيش تهضر معاها. partage. عسكري ولا جدارمي؟ ايه عسكري. يشبه الواحد هنا في la brigade de gendarmerie. اصحابك هذوك. دوست معاه خطر. ضربت شوي. ها نضربهم، قادر نضربهم. ها قال لك نحبك. قال اهلا. قول له اعطيه. لا باس لا باس. ايه اعطيه بوسه ميرو. وين بلاصة راكم انتم؟ شوف البوسه يعطيك البوسه. انت يا خالد راكم مقلقني بعد. والله ما ندير لك شيء انا. امشي. والله كيف؟ ها؟ دير عقي زبنا عليه. هي تعيط لك عليلو. وين يروحوا هذوك؟ وين يروحوا هذوك؟ غدوه نقولوا على الشعر. ها غدوه تقول على الشعر. إيه؟ اسمعوا قال غدوه يقول لك على الشعر. همال يقول له الشعر ضرب. غدوه ولا العظيم؟ قول له همال يضرب. مانيش شاتي نقوله والله. قول له بقى على وجهي انا. وين الشعر اللي نقوله؟ قول له المهم اي شعر. ها؟ قول له اي شعر. قول اي. قول له اي شعر. اصبر دوك يقول لك احمد. هيا قول له على شعر. عييت يا قلبي قولها. هو شوف من وين راح؟ اصبر دور. وينه؟ هو ماشي نشوف فيه. من وين هذاك؟ صوفي ولا نايف؟ صوفي يا ودي هذا. قول له على الشعر. قول 38 خاطر. اسمع الشعر اللي يقولوا لك. طيب قول شعر يلا. نجوك على ارضك يا خبير. يا دايوت قول له يا غيطه. يا دايوش يا غيطه. يا غيطه. كيفاش خاف اضرب. اسمع يسمعونا ودي. قول قول عييت يا قلبي قولها. ايه قولها قولها بالعقل. وهذا من وين الحشاني؟ يا ودي اعطيه شعر برك خليه يقط عليه، كاين واحد اخر خير منه. قول. ها؟ عييت يا قلبي. اعطيه شعر. قولها يلا قولها قولها. احمد اعطيه شعر يا ودي. قولها قولها قولها. نعطيك شعر. وين شعر؟ نقولوه لكم ان شاء الله باش ما نبخلوكمش، باش ما تقولوش باخلنا ولا. ديروا silence. هنا لا. قول الشعر قول الشعر. لا بالعاني بالعاني هك. طفيه. قانون هك ان شاء الله. هيا قول قول. اصبرك يقول لك على الشعر يا ودي. قول على رب الشعر هذا خليه يروح على روحه. اللهم لك الحمد يا رب. هو سيدي زب يقول على الشعر. ها؟ واحد زوج ثلاثة قول يلا. واش ابراهيم؟ هذا من وين هذا؟ ابراهيم من وين انت؟ اصبر الساعة ودي نشوفه هذا. واش ابراهيم؟ قول قول. باسة. ايه هاو حمدك يعطيك شعر مليح ساعة من بعد حتى. يعطيك شعر مليح. يعطيك شعر مليح. عييت يا قلبي ولا واحد اخر. قول يلا. قول انا. شعر ودي خليني نكب عليه كاين. حتى تليفوني يخرخش كي بوتفليقه يا زلمة. نعم. كاين كاين. نقول لكم الشعر. قول يلا. يخرب في صمته لما هاد الايامات قول له الشعر خلينا نكبوا عليه. اسمع قول له الشعر خلينا نكبوا عليه يا ودي. قول قول. قول له الشعر. اصبر اصبر شكون اصبر. ريح برك ريح. دقيقة ودي الرب. هما مكبوا الساعة. اصبر ودي ما يكبوش. كبوا. يا ودي اصبر ثانية. واحد صاحبك ولا واش يكون؟ صاحبك. ايه. هات له هات له. شفيت عليه اصبر. دير الساعة ومن بعد. هيا قول الشعر. اصبر دقيقة. دير جيب ال connexion الساعة. دقيقة. جيب ال connexion قلت لك. connexion. connexion اصبرنا. هذا هو بعده اصبر. اصبرنا يا ودي هذا هو. ايه هذا اللي كان يحكي معايا. ايه هذا هو. دوك خاطي هو ولا غير هو. خلاص وما عادش دير المشاكل. انا مشاكل يا ودي. من هي؟ ايه لا يخرجوك ولا يحضروك ولا. كاع اعطيه الشعر خليني ولا نكذب. اعطيه شعر برك. اعطيه شعر. كوبا. ها؟ جا كوباش عليه احمد. مشغول. ها؟ مشغول او يحضر بعد. هو marqué اسمك numéro ك ولد عمي. marqué يا ولد عمي numéro ك. هاو تم. enregistré بعد enregistré. اعطيهم الشعر دوك enregistré. اعطيهم الشعر دوك enregistré. كبيرة ياسر تقتل مش. اعطيه الشعر بارك. لا صح. إيه. اعطيني شعر. نعم. اعطيني شعر. voilà. وشا؟ ها هو كان مشغول. تعال دوك نعطيه شعر يلا. لواش شز عليه قلت لك marqué اسمك. هي يا ودي صح. تهز عليهم. ها؟ marqué اسمك قلت لك قدم منا يا شيخ. اما اسمي. اي قدم من. اصبر يا ودي. هاوك فرخ يمشي في الليل هاو. هاوك. هاهو. مشان يخرب. قولها له قولها له. يا غيطة قولها. بس انا عندي numéro ك وانت ما عندكش. ما عندكش numéro. عندي ها واين 43 تالي. ها؟ 43 تالي يا اخي. دوك يصوني ها. قولها يا غيطة. وباش تولي صاحبي ما عادش تراعي للناس. ما نراعيش للناس انا. كون يحيي لك عبد عليا ويقول لك ما عادش تمشي. معاه ولا ما عادش تجيه، ما تراعي تا العبد. ما عادش تمشي معاه ولا ما عادش تجيه، ما تراعي تا العبد. ها يسوني شي. عبد ما تراعي. ديروا سنون صني. اشتري له numéro يا ساعة. ها؟ قلت له اشتري له هذا numéro ك 59 89. لا كاين والله العظيم. والله؟ وعود روح لي للدار منين نعيط لك. ها خالد يجيني نضال نجيهم ثاني نقصر معاهم طول. والله. marqué. خلاص دوك انت جرست تشري شي من بعد. هات له. عاود تسكر.